مستمرين في برنامجنا مع صوت الفقراء وهاي الشباب الجميله. السلام عليكم. هلا اخوي. شلونك حبيبي؟ هلا حبيبي. شو اخبارك؟ هلا اخوي. ان شاء الله بخير. الحمد لله. حققت من حلم بالعراق كحلم مستقبل؟ والله انا لحد الان طالب، ان شاء الله محقق حلمي السادس باذن الله. باذن الله السادس. حلو، احنا نريد هيك ترتيب وهيك امور نفسك كشاب طموح ومرتب. حلو، يوميتك ايش قد تصرف يومية باليوم؟ يعني هو مو سوى، مرات 5، مرات 10، اذا اطلع مثلا 50، 25، مو سوى يعني هذا الشيء. حلو، اكثر يومية ايش قد تصرف باليوم كيوم عادي؟ كيوم عادي ممكن 5000. ممكن 5000، يعني باليوم تصرف 5. حلو، هم عندك حلم تريد تحققه؟ طبعا اكيد. شنو هو ما أكو شخص ما الحلم؟ عنده. شنو هو الحلم؟ يعني انا احب انه اول شيء انه انا اكون من رائد الاعمال، يعني زين انه اكون اشتغل تجارات حره، ما اكون تحت تقييد احد معين. حلو، اذا طبيت للجنة ايش راح تسوي هناك؟ والله الله اعلم، يعني انت سؤال ما اعرف يعني شلون. يعني انت شنو ببالك؟ يعني ماكو شيء اسمه ببالك، انت دخلت الجنه، حققت حلم الاخرة، بعد ما عندك. هم تريد تروح تشوف عالم ببالك ما شايفهم هنا بالدنيا تشوفهم بالاخرة؟ لا صراحة. ها؟ لا. يعني ما تريد اي واحد تشوفه بالجنة، تريد تاخذ راحتك انت بالجنة. لا، هو مو شيء اسمه اخذ راحتي، بس يعني ما عندي انه فكرة انه والله اشوف احد، انه انا رايح هناك حتى اشوف احد او شيء يعني معين. حلو، شكرا لك. هلا اخوي، هلا. بالتوفيق ان شاء هلا الله يا سلمك، ربي. هلا أخوي. شكرا يا حبيبي.